أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون fas yéene liggéeyal maam borom Tuubaa Mbàkke fas yéene liggéeyal maam borom Tuubaa Mbàkke barkeb Sëriñ Saalihu Mbàkke manaaki'ullaahi latii xadaada Adama Muusa Yuusufa Muhammada manaaki'ullaahi latii xadaada Adama Muusa Yuusufa Muhammada summa alayyan wa Sulaymaana ala xawaas fuuran wa saalihan bulaay Xadiijatun Aïsatun lil mustawaa Faatimatun bal'iizu Zaynabun kawaak Xadiijatun Aïsatun lil mustawaa Faatimatun bal'iizu Zaynabun kawaak alhamdulillahi wa salla abadan ala allazi bihi lana al-hudaa badaa alhamdulillahi wa salla abadan ala allazi bihi lana al-hudaa badaa sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi zawin nawaalil waali haazaa wa inni yawma zu tawassuli law bi asmaa'i zawi tafadduli fa qultu yaa qariibu yaa mujiibu salli ala allazi bi tujiibu waqbal bi nasmi haadaa yaa kariim wa qabli man bi yunajji maa yaruum rabbi bi nuuhin wa bi ibraahiima lighfir zunuubi واكفني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى وخيرني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله وبمحمد رسول الله وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليعب إيمانا قد ساخب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان حق النورين وبالعلي والد بسبتين قبلي في الدنيا يا مخرايا النور والعلو والمسايا بحق طلعتا وبزبيري وقسعة نجني من ديره
وبي سعيد وابن خوف نجني من كل ما أخاف من فتنه وبي أبي عبيدة لما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبد بحق عبد الله نبي العمي أي ولد العباس كاس العلم بحق عبد الله نبي العمراء عنك في دعبا ما يجور الدرارات وبابن مسعود وجاء ابن السلام غني بلا ودرين وكلام يا ربنا يا ربنا يا ربنا بحرمة العباس وامسة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة خاسم ثم طاهرين صفي زواهرية مع الدمائرين بحرمتنا طيب إبراهيم أدم علي البسر والتكريم بجاي فاطمة بجاي فاطمة أفتن نفسي عن كل ما يجرني للعبس وبرقية وزينب اكفني أتر والعجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بيوم كلثوم وجن بن حم بأوس بن عامر وحرمي واقم سروخ تقبل كلمي وبي ربيعي وبجاي أسودني قبل سقامة وخوم أودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مظلمة القولان جدلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري القبلي الوراح والسلاح من هوايا والبدع وبأبي هريرة وبالبلال وبسعيب ربي جلي بنوال وتعتب الوسقني من دائي سرا وجهرا بأبي دردائي بحرمة مقدار ثم خالدي وبي سبيري أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين حمرا غني مكرا وزاقا وقررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سعد وبحق قرى زنية مشوكا بلوساق قرى بحرمة قاسم ثم خارجا زنية قفل متبى مناعجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا مالو تناي وبي سليمان غني كيد اللعين وكيد خيري وكل المعين بأمنا
خديجة قبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا خائزة الغنية ما يدرني في الأراضين والسماء بأمنا قد تدخل بيني أباد وبينما يجور سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما زهر مني وما بطن وجعلني وزر بمهلك وزافي وابي خنيفة وعمد للسجبي بجاه جبريل لستجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل قبلي نعمة ونعفي أجعل مثل عيس الكرم بجاه سرافيل قبل العزماء والتكفني أعوال يوم الأمة بجاه خزرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل وجعل توسلي لمن يتوب سعادة الدارين واغفر لي به ولي يجدون وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبزادتي وبالعماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال العذاب وسكرات الموت ربي والعذاب وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النسور وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة شعب عزمي واغفر لكل ذي تخلق بها واقعا سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. barke Borom Tuuba.